مشجعين الكرة في كل مكان، أحلى مسا عليكم. أهلا بيكم في حلقة جديدة من هندسة التحليل. وأنا عارف إن بقالنا فترة غايبين من أول رمضان وما نزلناش حلقات، بس الصراحة مواعيد رمضان في الشغل مع التصوير مع الوقت الضيق ما كانتش نافعة خالص. فمعلش اعذروني. وبعد رمضان ضغطة الشغل في الموقع مش قادر أقول لكم، دايما بعد الأجازات المواقع بتبقى فيها ضغطة شغل جامدة جدا. بس الحمد لله أهو رجعنا تاني نسجل حلقات وهننزل لكم حلقات باستمرار، وهنلحق المنافسه قبل ما تخلص ان شاء الله. وهنتكلم النهارده طبعا على الميرينجي اللي حسم اللقب ال 36 بعد ما خلص على قادش، وجيرونا قدر يكسب برشلونه 4-2 راجع زي دور الذهاب بالظبط. وهنروح نشوف بصه في انجلترا على الدوري اللي كان مولع نار بمواجهه ثلاثيه ودلوقتي بقت ثنائيه بس ما بين السيتي وارسنال جانرز اللي لسه محافظ على المركز الاول بفرق ماتش عن السيتي. وهنتكلم كده عن بقيه الدوريات وعن ابطال اوروبا ونشوف الدنيا ماشيه ازاي في اوروبا في نهايه السيزون. اظن كفايه رغي لحد كده ويلا بينا نخش في المعمعه. في البدايه كده خلونا نبدا من الليجا ونبارك للمرنجي وبارك لنفسي وبارك لكل المدريديستا اللي بيشجعوا ريال مدريد على اللقب ال 36. فالريال قدر يحسم اللقب قبل 4 جولات من نهايه الدوري. فبعد ما فاز على قادش ب 3-0 في ماتش كان في الشوط الاول مقفول جدا، بس قدر ان هو في الشوط الثاني يحول المباراه وتخلص النتيجه 3-0. وبعديها جيرونا بيتفوق على برشلونه 4-2 في نفس سيناريو الموسم الاول بالظبط، عشان يهدي الدوري لفريق المرنجي ويبقى حقق اللقب ال 36، لان حسابيا كده خلاص محدش هيعرف يجيب الريال، والريال حقق اللقب بدري بدري ويهدى بقى كده ويبص على الشامبيونز عشان عنده معركه مع البايرن في نص النهائي. فبعد التعادل اللي ما بينهم في الرايح 1-1 على ملعب البايرن فهيبقى في معركه في البرنابيو انتوا مش متخيلين. كده كده الحمد لله الريال كعبه عالي على البايرن وان شاء الله هيقدر يحسم اللقب. وزي ما بنقول كده الخامسة عشر تطبخ على نار هادئة من بدري جدا. اما المركز الثاني اللي صحيح دلوقتي فيه جيرونا، بس لسه برشلونة عنده فرصة انه يحقق المركز الثاني عشان يشارك في بطولة السوبر اللي هتتلعب اول الموسم. غير كده خلاص معظم الفرق مراكزها اتحددت ومفيش اي حاجة هتتغير. بنبارك تاني للمدريديستا والف مبروك للريال اللقب ال 36 ومستنيين اللقب الشامبيونز. وايوه احنا جماهير الريال ما بتشبعش القاب، كل سيزون عايزين كل حاجه. يلا هستناكم ان شاء الله في ماتش الاحتفاليه بالصعود للنهائي وبمكسب النهائي باذن الله. اما لو طلعنا على انجلترا وبصينا على الصراع الثلاثي اللي كان ما بين ثلاثي القمه ليفربول ارسنال مانشستر سيتي، فهنلاقي الصراع ده انتهى وبقى بس ثنائي ما بين السيتي وارسنال، وارسنال فارق بنقطه عن مانشستر سيتي وبماتش زياده عنه. بس خلونا نتكلم عن الفرص شويه. الاول خلونا نتكلم عن ليفربول اللي بعد خسارته من اتلانتا ورجع بعد كده خسر من كريستال بالاس عشان تنهار كل طموحاته في المنافسه على اللقب. هو لسه رقميا ليه فرصه، يعني مش هنقول ملوش، لسه حسابيا ليه، بس عايز معجزه، عايز السيتي يخسر كل ماتشاته وهو يكسب كل ماتشاته وارسنال كمان يخسر كل ماتشاته، واعتقد صعب قوي. فليفربول خلاص اعتقد ان هو هيثبت نفسه في المركز الثالث عشان خاطر يلعب شامبيونز ليج السنه الجايه. اما لو رحنا بقى للارسنال والسيتي اللي لسه الصراع ما بينهم مولع نار. حظوظ الارسنال، اولا انا فخور جدا بفرقتي بصراحه. ارسنال السنه دي عامل ماتشات ولا احلى، عامل موسم عالمي، اقوى خط دفاع، اقوى خط هجوم. ديفيد رايا واخد احسن حارس مرمى الجولدن جلوف ب 14 كلين شيت لغايه دلوقتي. فكره هجوميه متكامله. الارسنال بصراحه فريق متكامل وممتع وبتستمتع وانت تتفرج عليه. بس الحظوظ بعد ما السيتي يبقى فارق عنك بالنقط، يعني هو السيتي فاضل له 3 ماتشات فانت نسبتك 30%، ده على الورق. لو جينا نتكلم بقى على، لان لازم نحط في المعادله معاك توتنهام. صحيح توتنهام لو عليهم هيخسروا من السيتي 10-0 عشان احنا ما ناخدش الدوري، بس هم اكيد عايزين يلعبوا شامبيونز ليج. ودلوقتي هم فرق عن استون فيلا 7 نقط، واستون فيلا فاضل له ماتشين وتوتنهام فاضل له 3 ماتشات. لو توتنهام كسب ال3 ماتشات واستون فيلا في الماتشين دول وقع منهم ماتش اللي هو غالبا هيبقى ماتش ليفربول اللي هي المواجهه الجايه، وبنسبه كبيره استون فيلا هيقع قدام ليفربول عشان ليفربول يثبت نفسه في المركز الثالث. فمعنى كده ان توتنهام هيبقى قدامه فرصه كبيره قوي ان هو يطلع للمركز الرابع،
لو كسب الثلاث ماتشات، والثلاث ماتشات بالنسبه له سهلين، عنده بيرنلي وبعد كده مان سيتي وبعد كده شيفيلد، وبيرنلي وشيفيلد تقريبا هم الاثنين هيهبطوا، شيفيلد هبط رسمي وبيرنلي غالبا هيهبط هو كمان، فنسبته ان هو يكسب ويطلع شامبيونز ليج نسبه كبيره جدا وهيحاربوا عليها. وانا املي ان السيتي في فرقه من فرق لندن اللي هيلاعبها، السيتي فاضل له فولهام توتنهام وويست هام، فرقه منهم ان شاء الله هتجلي منه ان شاء الله تعادل، ان شاء الله تعادل واحد يخلي الارسنال ياخد الدوري، واحنا يبقى فاضل لنا ماتشين منهم مان يونايتد في الاولد ترافورد، وده ماتش صعب بس احنا قادرين ان احنا نتجاوزه، وبعد كده ماتش ايفرتون هوم، وان شاء الله برضو قادرين ان احنا ناخد حسابنا من اللي حصل في الموسم الاول على ملعبهم ونكسب في ملعبنا باذن الله، ونبقى عملنا اللي علينا، ومستنيين واحد من فرق لندن يمكن يتمر فيهم كده ويحسوا ان احنا جيران ويدونا الدوري، والدوري يبقى في لندن. فزي ما قلت لكم انا فخور بالفرقه، مش متضايق، انا زي ما قلت لكم الفرقه لسه صغيره في السن، لسه بتكتسب خبرات، ارتيتا نفسه لسه بيكتسب خبرات ولسه بيشوف طريقه المنافسه في الدوري الانجليزي المستمره طول الدوري، وهو بيلعب شامبيونز وبيلعب كاس. انت خلي بالك انت خرجت من الكاسين بتوعك السنه دي، واتخرجت من الشامبيونز في دور ال 16 وعملت ماتش حلو في دور سوري في دور الثمانيه، وعملت ماتش حلو قدام البايرن في الماتشين وخسرت، بس اوفرول موسم عالمي من الارسنال. مستنيين منهم اكتر، لسه هنحتاج تدعيمات كمان، والسنه الجايه لو السنه دي ما حسبناش اللقب ان شاء الله السنه الجايه الدوري في لندن باذن الله مع الجنرز. اما لو بصينا بصه سريعه على بقيه الدوريات، فعندك في فرنسا باريس سان جيرمان حسم الدوري برضو وخلاص، ما عندوش غير ان هو يلعب على ماتش الشامبيونز ليج، فبعد ما خسر من دورتموند في ملعب دورتموند 1-0 هيبقى ماتش العوده في حديقه الامراء من اصعب ما يكون عشان خاطر يوصلوا النهائي ويحاولوا يحققوا اللقب، بس ان شاء الله الريال هيكسب مهما كان نتيجه الماتش ده ايه. اما لو رحنا المانيا فشابي الونسو مع باير ليفركوزن خلصوا الدوري من بدري جدا بفرق كبير جدا ومن قبل الدوري ما يخلص بكتير، وعامل ويننج ستريك ما فيش حد عمله في اوروبا بقالهم سنين، عامل 48 مباراه بلا هزيمه في كل البطولات، لا دوري ولا كاس ولا يوروبا ليج، وبيقترب ان هو يطلع للنهائي، وغالبا كمان هو مرشح ان هو يفوز بالبطوله عشان يعمل ثنائيه تاريخيه في تاريخ باير ليفركوزن. بصراحه تشابي الونسو شابو تشابي، انت عامل موسم ولا احلى بلعيبه مش معروفه، منهم مفهومش نجوم، منهم لعيبه كتير صغيره في السن، فبصراحه شابو تشابي، واعتقد ان هو زي ما قالوا هيكمل لسه سنه كمان مع باير ليفركوزن، بس المحطه الجايه لتشابي الونسو هتبقى محطه كبيره جدا وهيبقى بينافس في بطولات اكتر من كده بكتير. اما بايرن ميونشن فحسم المركز الثاني ودورتموند حسم المركز الثالث، وهم الاثنين مش فاضل لهم غير ان هم يلعبوا نص نهائي الشامبيونز ليج. بايرن هيلعب قدام الريال في ملعب السانتياغو برنابيو بعد تعادل الذهاب، وهيبقى ماتش صعب عليهم جدا، وطبعا بيأملوا نفسهم ان هم يكسبوا، بس بما اني مشجع مدريدي فبقول لكم ان شاء الله ان شاء الله الريال هيكسب ويحسم الصعود للنهائي. اما بالنسبه لدورتموند فمعاهم افضليه ان هم كسبانين 1-0 في الذهاب، صحيح في عرف الكوره ده مش كتير، بس هم يقدروا يلعبوا على المكسب ده ويقفلوا ويلعبوا على الهجمه المرتده، خصوصا ان دفاعهم في ماتش الذهاب ما كانش قد كده وكانوا بيخترقوا بسهوله جدا. صحيح عرفوا يحافظوا على نظافه الشباك، بس في الماتش العوده في ملعب فرنسا الموضوع هيختلف تماما، ولسه هنشوف الموضوع هيمشي ازاي، واستنونا وقولوا لي توقعاتكم، تفتكروا مين هيصعد في نص النهائي؟ هل البايرن هيكسب ولا الريال هيكسب ولا دورتموند وباريس؟ انا عن نفسي توقعي ان شاء الله الريال ودورتموند في النهائي. دي كانت جوله سريعه كده في كل اللي حصل في اوروبا في فتره الغياب بتاعنا والمنافسات اللي لسه شغاله، استنونا وحلقات تانية جايه كتير، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه وسبسكرايب، وتسيبوا لي رايكم في الكومنتات لو عجبتكم الحلقه، وقولوا لي توقعاتكم بتاعه نص النهائي. كنت معاكم محمد الجوهري وهندسه التحليل، اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.